لينا واحد قال ديال. المهم مترو كتمشي مع 500 غرام ديال الناطا، 500 غرام ديال الكريمة ديال الخفق هولالا، ولا اختاروا النوع اللي بغيتو. بالنسبة لي انا كنفضل ديال ليدل، الناس اللي في اسبانيا انا كنفضل ديال ليدل. ديال ليدل كيجي خاتر بزاف، كيجي ثقيل بحال الكبده، كيجي بهذا المفهوم هذا. المهم انا جربت جميع الناطات ولكن ديال ليدل جاني احسن. كنغطيها مزيان بالكاغيط اللي كيدخل الفران، كنلوي عليها الالومنيوم وكندخلها الفران، كنخليها.